سلام البنات، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وصحه جيده ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم على قناه جنات نور فلوق. اليوم البنات كيف ما وعدتكم غادي نبداو السلسله ديال رمضان ان شاء الله. هذاك الشيء التحضيرات ديال سيدنا رمضان، الله يدخلوا علينا بالصحه والسلامه والرزق والتيسير البنات، واللي تمنات شي حاجه الله يحققها لها يا ربي. دونك انا جبت لكم هنا واحد البريوات ولا دي سيجار ديال الجبنه البنات، كيجيو رائعين غزالين. غنحتفظوا بهم في المجمده البنات. دونك غنقدروا انا غندير بكميه كثيره وغادي نحتفظ بهم بالمجمده البنات. نتوما كيف تبغيو، لا بغيتو غير كونتيتي صغيره ولا المهم كل واحد كيدير على حساب داكشي اللي بغا. دونك البنات هاد لي سيجار هادو اللي عامرين بالجبن كيجيو زوينين وفنين مقرمشين رائعين البنات، هما يستاهلوا انكم تجربوهم. دونك نخليكم مع المقادير. دونك البنات لهاد لي سيجار ديال الجبن غادي نحتاجوا انا جبت هنا كيلو ديال الورقه البنات، قلت اللهم توفي ليا ولا تنقص ليا. دونك انا درت هنا كيلو ديال الورقه وقطعته على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا، وجدته باش نصوب به لي سيجار. عندنا هنايا البنات 500 غرام ديال الجبن ديال الريكوتا هذا كيف ما كتشوفوا، وعندنا هنايا الفرomاج مربعات هذا ديال الفرomاج. ديروا اي نوع هكا ديال الفرomاج، حتى المثلث هذا العادي اللي كنصوبوا به طارتين ولا شي حاجه راه كيجي رائع وزوين. عندي هنايا 8 ديال القطع كيف ما كتشوفوا. عندي هنايا 200 غرام ديال لا داند فومي، ها هو قطعته على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. وعندي هنايا 2 بواطات ديال الجبن، ها انتم راه ها هو قدامكم. دونك 2 بواطات من هنايا. وخلاص احتاجيت الزبده، غنحتاج الورقه باش غادي ندهن بها الورقه، والطحين درتو هنايا مع شويه الماء باش غادي نسد لي سيجار ديالنا. وباش غادي نسم هاد لي سيجار البنات بجوج حويجات، غندير الزعتر والحبق. ها هو هنايا عندي مزيج ديال الزعتر والحبق، راه كيجيو فنين، واحد المذاق فيهم رائع البنات. دونك هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا هادوك 2 الحكاك ديال الجبن زدتهم على هاد الريكوطه هذا، هانتوما كيف كتشوفوا. غادي نزيد عليهم هاد الفرomاج، راه اي نوع ديال الفرomاج البنات ماشي مشكله، غيقضي الغرض. راه كيجيو بنانين وسهلين لا في التحضير، اقتصاديين زوينين صراحه. انا غادي نشارك معكم بزاف ديال الوصفات ديال البريوات وداكشي، دونك غير صبروا عليا البنات وانا معاكم. دونك كيف قلت لكم نكمل هذا الشيء ونرجع لكم البنات. دونك البنات كيف ما كتشوفوا انا كملت هذاك الفرomاج كله، نقيته وحطيته. انا غادي نزيد ديك الحبق والزعتره، مقدار ديروا مقدار معلقه كبيره، عينكم ميزانكم البنات، راه كتعطي واحد المذاق زوين، كيجي زوين. انا هنايا درت معلقه كبيره حيت عندي الكونتيتي كثيره. دونك نتوما عينكم ميزانكم البنات على حساب الكونتيتي اللي غادي ديروا. صافي كنخلط هذا الشيء صافي البنات على هذا الشكل هذا، تيتجانس هذا الشيء مع بعضياته. دونك صافي البنات غنخلط هذا الشيء كامل ونعاود نرجع لكم البنات ونوريكم الطريقه اللي غادي نعمروا بها هاد لي سيجار. دونك البنات هانتوما كيف ما كتشوفوا خلطت كلشي هنايا ودرت هذاك شويه الحبق والزعتر. تقدروا تزيدوا حتى لا سيبولات لا بغيتو، شويه لا سيبولات. المهم عينكم ميزانكم يا اما معلقه كبيره ولا عينكم ميزانكم على حسب الكونتيتي اللي دايرين. انا هنايا البنات دايره كونتيتي كثيره. صافي كنجيب الورقه ديالي، قلت لكم راني وجدتها هكا، قطعتها على هذا الشكل هذا. تنديروا لها ديما البلاستيكه باش ما تديرش لينا. كناخذوا شويه ديال هاد زويته وزبيده، انا دايرهم هنايا تعرفوا باش تبقى ليا الورقه مقرمشه. كنجيب طريف ديال الفيمي دانت هذا وكنعمر. خاصهمش يجيو عامرين بزاف باش الحشوه ما تخرجش لينا البنات. غير على هذا الشكل هذا نثبتوهم على هذا الشكل هذا، ونجيب هذه بحال هكا باش ما تخرجش ليا الحشوه، وندير بحال هكا. نزيد شويه زويته وزبيده
نبدا نلوي كيف ما كتشوفوا البنات. هانتوما وكندير هذاك شويه ديال الطحين بحال هكا وكنديرهم على هذا الشكل هذا. شفتوا البنات؟ دونك هانتوما نعاود معكم وحيده. ها البنات هي كنساعفوا مع هاد الورقه دابا. راكم كيف كتعرفوا ولا الزحام على الورقه وتقدري تلقايها وتقدري ما تلقايهاش انت والزهر ديالك. خصك تفيقي ليها بكري الا بغيتي تلقايها. وخلاص كيوجدوها تيديروها بكونتيتي كثيره وكيبداو يبيعوها للناس. دونك انت وزهرك كي غتلقاي الورقه. ضروري ما نخدموا يدياتنا البنات ضروري. نتوما ولوي. انا خلاص ملي كندير بحال هكا راه كنكون ثبتهم ومتاكده الحشوه ديالي ما غاديش تخرج ليا. وانا البنات الطريقه ديالي ليهم كنديرهم في واحد في الكونجيلاتور وكنبقى نجبدهم بشويه بشويه ملي نبغي نستعملهم. كندهنهم بشويه زبيده وكندخلهم للفران. انا ما كنقليهمش البنات كنديرهم في الفران. انا كاع البريوات اللي غادي تشوفوا غادي نشاركهم معكم البنات انا كندخلهم للفران ما كنقليهمش وتيبقاو زوينين ورائعين البنات. سيرتو هادو كيجيو فنين. دونك البنات نتوما كيف ما كتشوفوا غنكمل على هاد الطريقه حتى نكملهم كاملين ونعاود نرجع لكم ونوريكم كيفاش غنحتفظ بهم بالمجمد. حيت انا ما غنطيبهمش الصراحه ما غاديش نطيبهم دابا. دونك انا غير غنحتفظ بهم في المجمد ولكن نقدر نطيب شي حاجه وتشوفوها. علاش لا؟ ماشي مشكله ماشي خساره فيكم البنات. ندير واحد نطيب شي شويه ونوريكم. المهم نتلاقاو من بعد البنات. دونك البنات هانتوما كيف ما كتشوفوا لي سيغار ديال الجبن ديالنا ها هما وجدوا. دونك كيجيو على هذا الشكل هذا البنات. هنايا بصراحه شاط لي الورقه البنات كيف ما كتشوفوا الحشوه ما بقات ليش وشاط لي الورقه. ولكن انا غنستغل هذيك الورقه وغادي ندير بها واحد الحويجه غنوريها لكم بصح ماشي في هذا الفيديو باش ما يجيش طويل. غنصور جوست ابري هذا الفيديو ان شاء الله غادي نصور لكم فيديو اخر بديك الشيء هو اللي غادي نقاد. دونك كيف ما كتشوفوا هذه هي الكونتيتي اللي خرجات لي. انا هنايا غادي ناخذ دي ساشي اللي كيدخلوا للمجمد وغنحتفظ بهم في المجمد البنات. مني نحتاج انني زعما منين نبغي ناكلهم ولا غادي نخرجهم من المجمد ونديرهم في الطاوله اللي غتدخل في الفران وغادي ندهنهم بشويه زويته ولا زبيده وندخلهم الفران. راه كيجيو مقرمشين كيجيو رائعين كيجيو غزالين البنات. والله البنات ثقوا بيا كيجيو فنين حتى في المذاق. حتى دوك الاعشاب المنسمه اللي درنا راه كيجيو بهم مذاق رائع البنات. والله العظيم ثقوا بيا. دونك جربوهم البنات وانا كنتسناكم في التعاليق تقولوا لي كيف جاوكم. دونك انا كيف قلت لكم غادي نطيب لكم شي حاجه باش تشوفوا غير شي جويجات ولا شي حاجه بحال هكا غير باش تشوفوهم قدامكم كيفاش كيجيو. انا بغيت نوريكم كيفاش كيجيو. دونك هذا ما كان البنات. خليكم معايا نتلاقاو شويه. دونك البنات انا جيت هنايا باش نشارك معكم كيفاش غادي نحتفظ بهم في المجمد. انا جبت هذيك الساشي كيف وريتكم في الاول. ها نتوما كندير هكا في الاول هنايا كندير وحيده وكنتني بحال هكايا وكنزيد نعمر كيف ما كتشوفوا. ها نتوما عمرت هنايا وكنتني بحال هكا وكنضغط بيديا بحال هكا منها كيلصقوا مزيان صافي. وكنجيب الاخرين هنا شاطوا ليا غير جويجات على هذا الشكل هذا. راه كيبقاو يعني انايا البديل غير ديما الاولى المهم ديك 3 ايام ولا ديك السيمانه الاولى البنات ديال رمضان باش نقضيو ها هو كاين. دونك صافي كنخويهم بالهواء مزيان كيف ما كتشوفوا. هانتوما كنخويهم بالهواء وكنسد. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا نفس الطريقه حتى هي درتها الاخرين. هانتوما كيف ما كتشوفوا. دونك هذه هي طريقتي البنات. انا جيت غير نوريكم وصافي. دونك نعاود نرجع لكم البنات.
البنات انا رجعت لكم كيف ما وعدتكم، قلت لكم راني غادي نطيب لكم غير شويه، غير جويجات هكا باش نوريكم كي كيجيو. حيتاش نورمالمون مني شاطت ليا ديك الورقه ديال اللي درت هاد الورقه، درت بها ديال البطاطا اللي غتشوفوهم في الفيديو الاخر، حيت قلت لكم ما غاديش ندير لكم فيديو كامل هكا باش ما يجيش الفيديو طويل. دونك مني طيبت ديال البطاطا حيت طيبناهم كاملين، درت معاهم هادو ديال الجبن باش تشوفوهم كي جاو البنات. ها نتوما خلاص انا الاخرين راه كيف وريتكم راني درتهم في كونجيلاتور. دونك ها نتوما كيجيو مقرمشين البنات على هذا الشكل هذا. ها نتوما البنات شفتوا كي كيجيو رائعين، شفتوا كيجيو فنين البنات. دونك نتمنى انهم يعجبوكم وجربوهم البنات، جربوهم راه كيجيو زوينين والله العظيم، كيجيو رائعين وزويونين بزاف. دونك الفيديو ديال اليوم سهل البنات، نتمنى انه يعجبكم. الا عجبكم ديروا جيم البنات، ديروا جيم بزاف باش انا باش تشجعوني واحد شويه ونعطيكم اكثر واكثر. دونك هذا مكان اللي باقي ما تشاركش في القناه ديالي يشترك في القناه ويدير جيم ويضغط على زر الجرس باش يوصلوا كل جديد ديالي. دونك هذا مكان البنات، كيف ما دائما غنقول لكم الله يكتب علينا مكاتب الخير، الله يرفع علينا هذا الوباء يا ربي، والله يعطيكم البنات كاملين، لا البنات ولا الدراري اللي في قلبه في شي حاجه الله يحققها ليه يا ربي. هذا مكان البنات. تنشكركم بزاف والى فيديو قادم والى شي واحده اخرى ان شاء الله. شكرا.